عندنا هون حكينا في عندنا dynamic pump، ال dynamic pumps بنقسمه لقسمين حسب الجزء اللي موجود هون. هذا الجزء فيه له نوعين، في نوع بنسميه centrifugal، يعني هون لو حطينا هيك dynamic، dynamic type بنقسم لقسمين. في عندنا centrifugal اللي هو بيستعمل بالانجليزي بنسميها impeller، حاولت انا افتش بالعربي ما قدرت الاقي impeller. Impeller بدفش ال liquid الى الخارج، ولاحظوا كيف عم بدفشها بال blade هاي، بيستخدم هون blades، ال blade بدفش هيك مش هيك، بدفشها هيك، فبدفشها للخارج، فبخلق centrifugal force. وبتتذكروا حكينا عن ال volute اللي هون، وال volute اللي هون بيكبر ال cross section area، بتنزل السرعة بس بزيد ال pressure، فبرتفع ال pressure عندنا هون. هذا النوع الاول من ال centrifugal pumps، اذا هو عم بدفش ال fluid الى الخارج من هون. في نوع ثاني للاسف انا ما عنديش صوره هون، اللي هو ال axial، وال axial بيستعمل propeller. Propeller معناها مروحة، احسن كلمة لها مروحة. مروحة يعني بلف بهذا الاتجاه زي المروحة العادية، فبدفش ال fluid axially. هذا كانه بنفكر فيه هذا radial. Radial يعني عمال بدفش ال liquid باتجاه ال radius، هذا عمال بدفش ال liquid باتجاه ال axis. Axial من axis، radial من radius. هدول النوعين تقريبا نفس الفكرة، هم التنتين dynamic. هلا اذا اجيت هذه لفت لفه كاملة، قديش كمية ال fluid اللي راح يعملها displacement؟ حسب كم ال radius. ما بقدر اعرف، هاي مش positive displacement. Okay، السؤال غلط من الاصل، فاهمين؟ ما بقدر اقول بال positive displacement pump بقدر اطلع على الحجم اللي موجود، بس هون انا ما عم بزيح fluid، ما هو ال fluid لو زحته هيك وراح يمشي معي، ما راح متاكد راح يمشي معي، مش في فراغ هون؟ اذا انا كل اللي بعمله بعمل creation ل pressure، يعني بحرك ال fluid، بدفش ال fluid هون، بس انا ما بقدر اتاكد قديش كمية ال fluid. اذا غلط اسال السؤال. ايش هو السؤال؟ ما في VD الى هاي. There's no such thing as a VD. هذا concept غلط. Okay؟ وين في VD؟ اي نوع من انواع ال pumps؟ Positive displacement. Okay، هاي نقطة مهمة جدا، ما في شيء اسمه VD. في هون عمالي انا بدفش ال liquid، ال fluid، ال fluid عم بدفشه هون axially وهون عم بدفشه radially. هذه النوع هي طبعا هاي ال centrifugal pump، مش ال propeller. هاي impeller، impeller بتدفش ال liquid الى الخارج. فهدول هم النوعين الاساسيتين، يعني بيشتغلوا نفس المبدا لحد ما عم بيخلقوا pressure، وال pressure بعدين رح يتغلب على head، وعندي علاقة ما بين ال flow وال head او ال pressure. ومتذكرين بحول من head، بضرب ال head في ايش؟ Rho g، بتحول الى pressure من هون، فعندي هون head، وفي واضح انه هون في عندنا علاقة بين، احنا رسمناها خط مستقيم الصحيح. هلا انا ما بقول لازم يكون خط مستقيم، بس في عندي علاقة عكسية بين ال fluid لهاي، ولذلك هاي على constant speed، هاي هون same speed، يعني ظلت سرعة المروحة ثابتة، ولذلك هذه مش VD، لانه لو هذه VD وزادت السرعة او السرعة ظلت constant، ايش لازم يضل ال displacement؟ Constant، الكمية ال flow لازم يضل constant، بس بهذه ال pump العلاقة ما بين ال flow وال pressure على نفس السرعة. هلا ممكن يكون في curve ثاني لسرعه ثانية، curve ثالث لسرعه ثالثة، بس على نفس السرعة في عندي علاقة، هاي العلاقة العكسيه ما بين، فكل ما زاد ال head بقل ال flow، وكل ما قل ال head بزيد ال flow بحاله هدول النوعين اللي هي ال dynamic pump. نعم. سؤال، ال pressure هاي وين بتكون؟